من احسن الافلام المغربيه اللي شفت في حياتي، فيلم قصه ديالو واعره. المهم كملت الاخر باش تفهم الاحداث ديال القصه وما تنساش ديك ابون. المهم القصه كتبدا بهاد البياسه مزيانه سميتها مريم، عائله لاباس عليها، غاده في امان الله في السياره ديالها، طالقه المزيكا وخارجه تجيب شي دواء للبكره حيت هي طبيبه بيطاريه، حتى وقفات لها الطوموبيل، خرج لها واحد الكلب في واحد الغابه مظلمه. المهم ما دايز غير واحد خونا بموطور، جا عندها وقال لها شي مشكل اختي. هي خافت منه في الاول، كتصاحبو شي شفار، قال لها ياك ما بغيتيش نعاونك. المهم من بعد هي تعيط عليه، قالت لي عاوني وصايب لي الطوموبيل. المهم حل الكابو وصايب لها الطوموبيل، صافي شكراشو. وصدق هو ميكانيك وعرض عليها الكراج، قال لها انا راه ميكانيك ومرحبا بك في الكراج ديالي. المهم السيده مشات. المهم هي داخله لدارهم حيت تعطلات، هو يحصل با هذا الحاج ميكرو، وهذا مراد الميكانيك اللي عتق خدنا في الله. المهم عايش على قد الحال هو ومو بنت خالته في العروبيه، دبر على مو على الصباح والدرده. وهادي بنت خالته مسكينه مزعوطه فيه، مسكينه ديما كتصب ليه حوايج. هذا هو ميلود، هو اللي كيعاون الحاج في الخدمه ديالو في الفيرمات والاراضي وداكشي. وقال لي بلي ولد صاحبو راه رجع من برا، كان شريك الحاج شحال هادي وماش مسكين. وهذا ولدو حسام جا شبعان فلوس، وقال لي بلي بغا يخدم في البلاد ويدير شي مشروع اللي هو با كانت عندو عداوه مع الحاج. المهم خدنا في الله بحال طاحت في مراد الميكانيك، مشات عنده الكراج وشكراشو، بغات تعطيه الفلوس على داكشي اللي دار معاه، ما بغاش يشدو. وصافي شويه هو يزعم ويعرض عليها واحد القهوه، وسولها واش الطوموبيل معاقش بها مولاتها بني خسرات، وقالت لي لا والو معاقش بها. قال لها بغيت نعيط لك ساعه ما عنديش النمره. المهم جبد واحد التليفون عنده على قد الحال ويتقايد لي النمره. المهم مشات هكا. وهذا هو حسام ولد المرحوم اللي قلت لكم اللي كان شريك الحاج، جا عنده باش يعزي وكانت بيناتهم عداوه، وقال لي بلي انا نسيت كلشي وداكشي اللي كان بيناتنا وبين الوالد داكشي فات. بداو كيتفقوا عليه الحاج وميلود كيفاش غادي يدخلوا معاهم في شي افير. ميلود قال ليه زوجو بنتك مريم. المهم الحاج دورها مزيان في راسو ومشى. مراد عيط لمريم بغى يتاكد من النمره مسكين، وقال لها نتلاقاو. هي كاتبه عليه اصلا، ما بغاش تبين لي بلي راه لاباس عليها وعندهم خدامه وطوموبيل وداكشي. المهم من بعد الحاج عرف بنتو على حسام باش يزوجها. هما جالسين خلاتو ناض حيت عيط لها مراد الميكانيك. الحاج ما عجبوش الحال وكعلها وخلى لها النمره ديالو حسام ومشى. هاد مراد ضارب الحط، بنت خالته مسكينه الله اللي عالم بها، حتى كتسمع مو كتغوت مات لها المعزه ديالها. عندهم واحد المرض كل مره كتموت لهم مازه. المهم صافي مشى خرج مع مريم القهوه. المهم كالعاده قال لها ما خلاتش عندك صاحبتك طوموبيل؟ قالت لها لا. قال لها الله يسهل عليك حتى ان شاء الله دير طوموبيل ديالك. هو يعاود لها المشكل اللي عنده، قال لها بلي عندهم مرض في الزريبه ديال المعيز ديالهم والمعاز بلي ماتش. المهم هي تقول لي نسيت انا طبيب بطاريه ديني نشوف هذا المرض هذا ونعالج لك المعاز ديالك. المهم مشات مو عجباتها وبنت خالته غارت منه، راكم عارفين هي كتموت على مراد. المهم من بعد النسالات هو وصلها بموطور وقالت لي حطني هنايا حتى تجي صاحبتي ودوز لي هنايا ديني للدار. قال لها ولا والو نبقى معاك حتى تجي. بغات تجبد التليفون وهي طيح الكونطاك وعاقبه، وقالت لي بلي هادو راه الدوبل مع هو ميكانيك. قال لي هذا راه اوريجينال، والطوموبيل كانت بلاصه حداه جربها وهي تحل كاع عليها بزاف، وقال لها انا ما طامعش فيك. هو واخا فقير عنده النفس. صافي ومشى وخلاه. ولاد الشعب ما كيتباعو ما كيتشراو. المهم هي راجعه للدار البقى باه وديما كيمن عليها بلي شاري لها طوموبيل وداير لها العياده ديال البيطاريه. المهم قال لها عيط لحسام متعرفي عليه، وقالت لي بلي واخا ما كنفكرش في الزواج. عيطات ليه ومشاو لحد الريستو. المهم ملي مشات مع الريستو بقى كيعيق عليها وقال لها بلي الفلوس كيشريو كلشي، وجرب لها السيرفور كاع. قال لي شنو بالك تخدم معاه وتحيد من هذا الريستو؟ قال لي ندوبل لك الصالير 3 المرات وعطى افونس. قال لي نبدل علاش لا. المهم خونا الميكانيك بقى كاعي، بقى كيعاود لموش نوطرا. خدنا في اللاندمات حتى خرجت مع حسام، حتى هي بقات كتشكي على الخدامه وكتعيط لمراد والو ما بغاش يجاوب. نفاق لقاها في الزريب مع مو، جابت شي دواء للمعيزات ومن بعد طلبات منه السماح وقال لها اخر مره تكذبي عليه. بنت خالته بقات كتشوف داك المنظر. صافي مشاو وعطينا الخرجات السلفيات، عطاها ساقط الموطور كاع ورجعت العلاقه قويه كما كانت. المهم في الاخر هو عطاها واحد الخاتم ولبسوا لها وقال لها فهمتي الميساج؟ قالت لي ايه فهمت الميساج. المهم رجعت للدار لقات حسام مع با، طلب منها الزواج وهي تقول لي لا. هند عليه حاجه وقال لي بلي رانا ندولك معاها وهادي. المهم راه قلت لكم في الاول ميكرو باغي يبيع بنته باغي يبيع بنته حيت خونا عنده الفلوس. مشى دوا معاه وقالت ليه بلي راه كنبغي واحد اخر وبغيت نتزوج به وبلي سميتو مراد. وقال لها فاش خدام؟ قالت ليه ميكانيك.
قال لها خلي شي واحد عنده الفلوس وبقى واحد ميكانيك مزلوط. هادشي واقع عندنا في المجتمع هنا، كيحير العقل واش تبع القلب ولا تبع الفلوس. المهم مريم غادي تختار مراد. قال لها با اي حاجه شاريها لك غادي تحطيها وغادي تمشي تزوجي به ماشي مشكل. المهم قال لها حطي ديك الطوموبيل. المهم داروا الخطبه وبزز باش بغى الحاج يعطيهم بنتو، وما باغين بعضياتهم. بقى كيستهزأ بهم ملي جاو باغيين يخطبوا، وقال لهم بلي بنتي راه عايشه بخير وانتم باش غادي تصرفوا عليها وقدام خالته. قلت لكم ما يكرهوا. المهم تزوج بمراد مريم، داروا العرس. في وسط العرس حيد لهم الكونطاك ديال الطوموبيل وقال لبنتو بلي ديك العياده ما تبقايش تمشي لها والله يكمل بالخير. المهم بقى فيهم الحال بزاف. المهم تزوجوا. مراد ساكن بفيلاج وخطنا في الله ما مولفاش ليه. جات القنطه بنت خالته ما حاملهاش، وفي اللحظه مؤثره حاط لهم العدس كما كتشوف، وهي مع كلميني مولفاش العدس وهو كيخشيه في وجهه. المهم لا ماكل لا تلفازه وحتى الحجر ديال التليكوموند ولات كتعضو بسنان، كتوكل المعيز وطلع عليها الدم. بدا كيتنادم مع الحال على الاختيار اللي اختارت. دوا مع راجلها مراد وقال له صبري. قالت ليه قال لها صبري يكون خير، ولكن قالت ليه ما تقدرش توفر لي داكشي اللي كنت عايشه فيه. واحد النهار مشات عند با وطلباتو باللي باش يخدم مراد بزز باش بغا. المهم جابو خدم معاه في الفيرما، وهي خارجه تلاقات في حسام بقى كديماري في الموطور ديال مراد اللي جات بيه عند باها. المهم عاوتاني بقى كيعيق عليها وقال لها الا خصك شي حاجه جي مرحبا بك انا موجود. المهم قالت لي تمشي شغلك. رجعت للدار عند مراد وقالت لي لقيت لك خدمه مع الحاج، واخا مو وبنت خالته ما بغاوش في الاول. المهم قنعتهم مريم ومشى يبدا النهار الاول مع الحاج وميلود اتفقوا عليه. من بعد جاو شي لجنه المراقبه ديال البقر اللي عند الحاج وقالوا لي بلي عندك شي مرض البقر سميتو الحمى القولعيه، ودخلوا وداروا ليه التلقيح. المهم خونا بدا الخدمه. ميلود بقى طالق عليه وقال لي انت اللي مسؤول على كلشي، على الفلوس وعلى السوارت وعلى كلشي. المهم واحد النهار موت مراد صبحات مريضه قالت مريم عاوني فاطمه اللي بنت خالته في الشغل. المهم ما تفاهموش ما يبلبلوها، خلي هادو مضاربين واجي نشوفوا الحاج كيقعد في شي افيراش مع حسام بيناتهم شي اراضي وشي شيكات وطالقين على بعضياتهم. وقال حسام بلي انا كنبيع الزريعه ديال الارض. المهم الحاج عطى تعليمات لميلود باش صافي غادي يكركبوا مراد من الخدمه ويديروا ليه الصابونه. مراد جا للدار لقى الصداع نفس المشكل، فلوس المتطلبات كيكثروا، الموطور اللي كيكسب بغا يبيعو. جا عندي ميلود وعطاه شي فلوس وقال لي هذا هو الكادو ديال العرس اللي صيفط لك الحاج، وبلي السوارد ديال المحل مبقاوش عندي وعندك غير انت حتى تعطيني نطوع عليهم. سالو الخدمه مسد كما العاده مشى عند مريم عطاه الفلوس اللي عطاه ميلود قال لها راه صيفطهم الحاج. ما فهموا والو حيت هما محتاجين، صافي شدوهم وسكتوا. وبلي الحاج صيفط شي وحدين فرقعوا المحل وشفروا كلشي. علموا البوليس مع الصباح، خسروا الكاميرات بالعاني باش ما يبان والو، وهادشي كامل سباوه في مراد. جاو لي البوليس للدار لقاو عنده الفلوس اللي عطاه ميلود والسوارج. واجهوه مع ميلود في الكوميساريه بقى كيبكي وقال لهم هو اللي عطاني هاد الفلوس هاد. ميلود نكرو دخلوا للحبس ظلم نكاك. ميلود قرا ليه البلان مزيان وداروا ليه في المحضر باللي خيانه الامان. دارهم بقى فيهم الحال وما خارجين من الكوميساريه. الحاج عيط على بنته ومشات وخلات موت مراد وبنت خالته. وخدنا في الله رجعت لدارهم، رجعت الحياه اللي كانت الفشوش والفلوس كلشي موجود. خونا مراد دخل الحبس. جاو دارهم يشوفوه كيخمم لهم غير في المصروف. سولهم على مرته مريم قالوا ليه الصراحه جاو الله بنت خالته دبرات على خدمه. خدنا في الله مريم صدقات حامل وداكشي اللي ما تقبلوش الحاج با. المهم حسام بدا كيدور بها واخا باقا مرت الراجل، بدا كيدفع على الطلاق وقال لها مراد راه شفار ودوراتها مزيان في راسها. مشات زياره عند مراد الحبس. المهم قالت لي بلي راه حامله، فرح بزاف وفي نفس الوقت صدماتو ملي قالت لي راه غادي نطلقوا حيت هي عندها الحق تطلقوا. حسام خدام مع الحاج كيسينيو شي شيكات، حسام كيجبد الحاج والحاج بالطمع ديالو كيسيني وباع ليه شي زريعه ديال الارض. جابوها دخلوها الفيرما. الحاج ما تاقش مزيان دار لها التحاليل. المهم خرجوا ايجابيين وكلشي ناضي. حسام طيح خدنا ولات كتخرج مع ديما وقال لها غنديك تولدي ان شاء الله في شي جزيره بعيده. المهم مراد مسكين في الحبس راضي بمكتوب، وبنت خالته ولات كتجي تزورو ديما حيت مو مريضه. صدمه القويه اللي غتجي للحاج جاي كيجري ميلود عنده وقال لي بلي الارض كلها تحرقات، داكشي اللي خسر عليها الفلوس وكاملين وديك الزرعه هي السبب. بقى كيغوت وعيط لحسام قال لي شفتي داكشي اللي وقع؟ قال لي الزريعه اللي عطيتيني. هو ديجا دار لها التحاليل وخرجوا ايجابيين. حسام خرج ليا في الحاج طولا وعرضا قال لي انا سببك في هادشي اللي غادي يوقع لك.
انت اللي قتلتي باب الفقصه، انت اللي قتلتي باب الفقصه. وديك الزريعه اللي عطيتك مزيانه، ولكن ميلود اللي عطيتو الفلوس ولعبها معايا بالليل، دخل الفيرما وزاد فيها شي سم باش تولي خاسره، وشفر لي حتى الفلوس وصورو بالتليفون. ميلود دار لي خلعب، قال لي انت اللي علمتينا الحاجات مكريبه هذا. حسام دا الحاج كلشي، الشيكات والبنكا واللي كتسالو، حتى من اللجنه اللي جاو لقحوا البقار في الاول هو اللي صيفطهم ليه وقتلهم. المهم مريم حتى هي كان طالق عليها وقال لها الله يفك حالك على خير. وميلود كان موعدو بالخدمه، حتى هو نكرو، قال لي انت اصلا طماع ما نقدرش نخدمك معايا، ودار ليهم شمس العشيه. الحاج هرب ليه، بقى كيضحك غير راسه، جاتو كريس ومرض مسكين. المهم خونا على سلامته ورجع لمو يمشي. مراد خرج، اول حاجه دار مشى باش يشوف بنته، لقى الحاج في كرسي متحرك وقال مريم فين هي بنتي؟ وقالت لي انا لله وانا اليه راجعون. قالت لي بلي ماتش وبلي حسام خدا لبابا كلشي، وجاتها كريز وفقدات البنت. مراد وخاوكك ما حقد ما والو. والحاج طلب منه السماحه وقال لهم ما غاديش نحقد، الله يسامح الجميع، الا خاصكم اي حاجه مرحبا بكم. صافي ومشى بحاله. وهذه هي العبره في الحياه، ما خاصكمش تنكر الخير، واللي كيمشي بالنيه ربي ما كيخيبوش. واي حاجه وقعت لك الا هي من الخير. نتلاقاو في شي فيلم اخر، ما تنساوش دعم ابوني وشي جيم، وقولوا لي في كومونتيراتكم كنتي تبلاص مراد شنو دير ان شاء الله.